أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماحي الذي يمحو الله به الكفر وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي وأنا العاقب. حفظكم الله وبارك فيكم. أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها وإلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليهم. وقال في آخره بكتاب التوحيد باب قول الله تعالى ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. حدثني أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن حزين عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وبأسانيدكم حفظكم الله إلى الإمام أبي الحسين مسلم الحجاج القشيري النيسابوري في كتابه الصحيح قال كتاب الإيمان باب في الإيمان والإسلام وذكر القدر وغيره بعون الله نبتدي وإياه نستكفي وما توفيقنا إلا بالله جل جلاله. حدثنا أبو قيس بن زهير بن حرب قال حدثنا وكيع عن كهمس عن عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر وحدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري وهذا حديثه قال حدثنا أبي قال حدثنا كهمس عن ابن بريدة عن يحيى بن يعمر قال كان أول من قال في القدر بالبصرة معبد الجهني فانطلقت أنا وحميد بن عبد الرحمن الحميري حاجين ومعتمرين فقلنا لو لقينا أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألناه عما يقول هؤلاء في القدر فوفق لنا عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه داخلا المسجد فاكتنفته أنا وصاحبي أحدنا عن يمينه والآخر عن شماله فظننت أن صاحبي سيكل الكلام إليه فقلت أبا عبد الرحمن إنه قد ظهر قبلنا ناس يقرؤون القرآن ويتقفلون العلم وذكر من شأنهم وأنهم يزعمون أن لا قدر وأن الأمر أنوف قال فإذا لقيت أولئك فأخبرهم أني بريء منهم وأنهم براء مني والذي يحلف به عبد الله بن عمر لو أن لأحدهم مثل أحد ذهبا فأنفقه ما قبل الله منه حتى يؤمن بالقدر. ثم قال حدثني أبي عمر بن الخطاب قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم استلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه من أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. قال فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فأخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاة يتطاولون في البنيان. قال ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال لي يا عمر أتدري من السائل؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. وقال في آخره بكتاب التفسير باب في قوله تعالى هذان خصمان اختصموا في ربهم. حدثنا عمرو بن زرارة قال حدثنا هشيم عن ابي هاشم عن ابي مجلس عن قيس بن عباد قال سمعت ابا ذر يقسم قسما ان هذان خصمان اختصموا في ربهم انها نزلت في الذين برزوا يوم بدر حمزه وعلي وعبيده بن الحارث وعتبه وشيبه بن ربيعه والوليد بن عتبه. حدثنا ابو بكر بن ابي شيبه قال حدثنا وكيع وحدثني محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن جميعا عن سفيان عن ابي هاشم عن ابي مجلس عن قيس بن عباد قال سمعت ابا ذر يقسم لنزلت هذان خصمان بمثل حديث هشيم وبأسانيدكم حفظكم الله الى سنن الامام الحافظ ابي داود سليمان بن الاشعث الازدي السجستاني ثم البصريين. قال في أوله كتاب الطهارة باب التخلي عند قضاء الحاجة. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قان بن قعنبي قال حدثنا عبد العزيز يعني ابن محمد عن محمد يعني ابن عمرو عن ابي سلمة عن المغيرة بن شعبة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا ذهب المذهب أبعد. حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا عيسى بن يونس قال أخبرنا إسماعيل بن عبد الملك عن ابي الزبير عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد البراز براز انطلق حتى لا يراه أحد
وقال في آخره في كتاب الأدب باب في الرجل يسب الدهر. حدثنا محمد بن الصباح بن سفيان وابن السرح قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله عز وجل يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر بيدي الأمر أقلب الليل والنهار. قال ابن السرح عن ابن المسيب مكان سعيد والله أعلم. قال وبأسانيدكم حفظكم الله إلى الإمام الحافظ أبي عيسى محمد بن عيسى بن ثورة السلمي الترمذي في جامعه. قال في أول أبواب الطهارة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم باب ما جعل تقبل صلاة بغير طهور. حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا أبو عوانة عن سماك بن حرب حدثنا حناد بن السري قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن سماك عن موسى بن سعد عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقبل صلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول. قال حناد في حديثه لا بطهور. قال أبو عيسى هذا الحديث أصح شيء في هذا الباب وأحسن. وفي الباب عن أبي المليح عن أبيه وأبي هريرة وأنس. وأبو المليح ابن أسامة اسمه عامر بن أسامة ويقال زيد بن أسامة بن عمير الهزلي. وقال في آخره في أبواب المناقب في أبواب المناقب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في باب في فضل الشام واليمن. حدثنا هارون بن موسى بن أبي علقمة الفروي المدني قال حدثني أبي عن هشام بن سعد عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قد عزب الله عنكم عبية الجاهلية وفخرها بالآباء مؤمن تقي وفاجر شقي والناس بنو آدم وآدم من تراب. هذا حديث حسن وهذا سوى عندنا من الحديث الأول وسعيد المقبوري وقد سمع من أبي هريرة ويروي عن أبي أشياء كثيرة عن أبي هريرة رضي الله عنه. وقد روى سفيان الثوري وغير واحد هذا الحديث عن هشام بن سعد بن سعيد المقبوري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث أبي عامر هشام بن سعد. وبأسانيدكم حفظكم الله إلى الإمام أبي عبد الرحمن الحافظ أحمد بن شعيب النسائي الخراساني ثم الفلسطيني في المجتمع من السنن الكبير. قال في أوله كتاب الطهارة باب تعويل قول الله جل وعلا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يغمس يده في وجهه حتى يغسلها ثلاثا فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. وقال في آخر كتاب الأشربة بذكر الأشربة المباحة. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا جرير قال كان ابن شبرمة لا يشرب إلا الماء واللبن. وبأسانيدكم حفظكم الله إلى الإمام الحافظ أبي عبد الله محمد بن يزيد القزويني ابن ماجه في سنن. قال أبواب اتباع السنة ومعرفتها واجتناب البدعة وأبواب طلب العلم باب اتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا شريك بن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أمرتكم به فخذوه وما نهيتكم عنه فانتهوا. وقال في آخره في كتاب الزهد في باب صفة الجنة حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأحمد بن سنان قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منكم من أحد إلا له منزلان منزل في الجنة ومنزل في النار فإذا مات فدخل النار ورث أهل الجنة منزله فذلك قوله تعالى أولئك هم الوارثون. وبأسانيدكم إلى الإمام الحافظ أبي عبد الله مالك بن أنس بن مالك الأصبهي المدني في موطئه قال في أوله كتاب الصلاة باب وقوت الصلاة عن ابن شهاب أن عمر بن عبد العزيز آخر الصلاة يوما فدخل عليه عروة بن الزبير فأخبره أن المغيرة بن شعبة آخر الصلاة يوما وهو بالكوفة فدخل عليه أبو مسعود الأنصاري فقال ما هذا يا مغيرة أليس قد علمت أن جبريل نزل فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صلى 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال بهذا أمرت. فقال عمر بن عبد العزيز يعلم ما تحدث به يا عروة أو إن جبريل هو الذي أقام لرسول الله صلى الله عليه وسلم وقت الصلاة. قال عروة كذلك كان بشير بن أبي مسعود الأنصاري يحدث عن أبيه. قال عروة ولقد حدثتني عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي العصر والشمس في هجرتها قبل أن تظهر. وقال في آخره في كتاب الجامع أسماء النبي صلى الله عليه وسلم عن ابن شهاب عن محمد بن جبير بن مطعم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لي خمسة أسماء أنا محمد
أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماحي الذي يمحو الله به الكفر وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي وأنا العاقب. حفظكم الله وبارك فيكم.